الأول من نوعه في العراق، مستشفى خاتم الأنبياء صلى الله عليه وآله للأمراض القلبية والأوعية الدموية. تقدر مساحة المشروع حوالي 35,600 متر مربع، وبمواصفات عالمية متميزة لخدمة جميع فئات المجتمع. نسبة الإنجاز في المستشفى بلغت 72%. يتكون المشروع من 3 أبنية رئيسية. أولاً بناية المستشفى تتكون من 11 طابق وبسعة 157 سرير، حيث تحتوي المستشفى على أقسام رئيسية، منها 7 صالات للعمليات بضمنها صالة الهايبريد و4 صالات للقسطرة. فيها 81 غرفة رقود موزعة على 3 طوابق. تحتوي على قسم الICU بسعة 28 غرفة منفصلة، وأيضاً قسم CCU بسعة 32 غرفة، وقسم NICU بسعة 12 حاضنة. وأيضاً تحتوي المستشفى على قاعات دراسية مجهزة بأحدث الوسائل التعليمية. ثانياً بناية الجراج تتألف من 6 طوابق. وثالثاً أبنية خدمية خاصة بالمولدات والمحولات الكهربائية. والسلام عليكم.